أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا الله يا رحمن يا رحيم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. يا حنان يا منان يا ذا الجلال والإكرام. سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزينة عرشه ومداد كلماته. وارزقنا وأنت خير الرازقين. اللهم إني أسألك من فضلك ورحمتك فإنه لا يملكها إلا أنت. فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. اللهم اغفر لي وارحمني واهدني وعافني وارزقني. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك. اللهم اجعل رزق آل بيتي قوتا. اللهم اجعل أوسع رزقك علي عند كبر السن وانقطاع عمري. اللهم اغفر لي ذنبي ووسع لي في داري وبارك لي في رزقي. اللهم بارك لنا في صاعنا ومدنا واجعل مع البركة بركتين. اللهم بارك لنا في ثمرنا وبارك لنا في مدينتنا وبارك لنا في صاعنا وبارك لنا في مدنا. اللهم ارزقنا من ثمرات الأرض وبركات لنا في مدنا وصاعنا. اللهم ارزقنا من ثمرات الأرض وبارك لنا في مدنا وصاعنا. اللهم بارك لنا فيه وارزقنا خيرا منه. اللهم بارك لنا فيه وزدنا منه. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون. اللهم ارزقه مالا وولدا وبارك له. اللهم بارك لهم فيما رزقتهم واغفر لهم وارحمهم. اللهم اغفر لهم وارحمهم وبارك عليهم ووسع عليهم في أرزاقهم. بارك الله لك في أهلك ومالك وبارك الله لك في صفقة يمينك. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. وصلى الله تعالى على خير خلقه سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين.
صدق الله العظيم.